مرحبا بك. سؤالنا، وشنو هي الحاجة اللي تخاف تفقدها في حياتك؟ الحاجة اللي نخاف نفقدها في حياتي، نقول الصحة déjà، parce que الصحة هي كلش، والوالدين، وقبلهم قايتي الدين. هادو هما les questions تاعي، هادو les réponses تاعي personnellement، هادو واش نقدر نقول. après كل واحد واش يقدر ي répondi في هاد العفسه، parce que c'est des réponses كيما يقول لك واسعين. انا pour moi هاد ثلاث العفايس هما الاساسيين في حياتي، موراهم كيما يقول لك دراهم ولا عفايس اللي قعدوا عفايس، c'est des عفايس كيما يقول لك ماشي فيهمش نقاش. بصح pour moi انا كي يكون الدين والصحة والوالدين déjà c'est déjà bien، الباقي موراهم يجوا وحدهم. الحاجة اللي تخاف تفقدها في حياتك؟ الام. الام هي حاجة شغل اللي vraiment كنت تفقدها في حياتك تحس بلي كاين vide toujours. تلقى الام شغل اكثر من الاب. الاب صح، الاب هو كلش تاعك، شغل هو السند تاعك، هو كلش. العجوز هي كلش يا. وش هي الحاجة اللي هي؟ الوالدين هما الاولين، الوالدين اللي نخاف نفقدهم في الدنيا هذه، ومن بعد الوالدين الصحة يا اختي، صحتي وولادي، هذه هي وليداتي. واش نقول لك، الله يطول لنا في عمر والدينا وربي يطول في عمرهم، وليداتنا ربي ينجحهم في قرايتهم وربي يشد لنا فيهم، والصحة هي الصحة اختي، ربي يشد لنا في صحتنا.